كاش ليه؟ ما تاخد فلوس نقد. لا لا، انا بس عايز 200 جنيه ابعتهم لواحد صاحبي، عشان ليه عندي فلوس وكده، بدل ما انا اروح له حوار كبير. خد يا عم ابعت اللي انت عايزه. حبيب قلبي. بس هم 200 جنيه بقى. يا عم 200 جنيه بس، اكيد مش بس أنا عارف. هسرقك، لا عيب عليك. ماشي يا عم، اما نشوف اخرتها معاك ايه. حبيبي. ايه ده؟ 5000 جنيه؟ ده طلع الكلام بجد. لما رن على الواد احمد واقول له ايه يا دي يا احمد؟ شفت ال 200 جنيه اللي انا بعتها لك الصبح حولتها لي على اللعبه؟ كسبت 5000 جنيه في لعبه الصاروخ. اه والله العظيم زي ما بقول لك. هحولهم لك دلوقتي وهاجي اخدهم منك. ماشي انا جاي لك، يلا سلام. طب ايه؟ 150 جنيه. ده ايه الروقان اللي انت فيه ده يا اخويا؟ وايه الحاجات اللي في ايدك دي؟ وجبت فلوسها منين؟ دي 1000 جنيه كده كنت شايلها على جنب عشان اجيب لبس العيد، حتى ما كفتش، الاسعار مولعه، رحت استلفت من الواد ماجد صاحبي. 1000 جنيه؟ ازاي يا ابني؟ انت بتحور عليا؟ انت لسه الصبح قلت لي عايز 200 جنيه علشان صاحبي مستلف منه 200 جنيه، ازاي بقى جبت ال 1000 جنيه دي؟ يا عم ال 200 جنيه اللي خدتها منك الصبح عشان ما كانش معايا فلوس، ثانيا انا اصلا كنت جاي اديك ال 200 جنيه، احلى 200 جنيه يا عم محمد. 200 جنيه يا ابويا اهي، تشكر يا عم. يا نهار ابيض، انا كده خسرت كل الفلوس اللي معايا. طب اعمل ايه؟ انا لو رحت لمحمد هيقول لي ما انت لسه واخد مني 200 جنيه. انا رن على الواد اخليه يشحن لي، ولما اكسب ابقى ارجعها له. الو. بقول لك ايه، ابعت لي 500 جنيه على اللعبه ولما اكسب هرجعها لك. يا عم ما تخافش، كده كده هكسب، ولو ما كسبتش انا معايا ال 500 جنيه، بس الكسل انزل ابعتها دلوقتي. طب يلا سلام. ان شاء الله المره دي الصاروخ هيطلع اكتر من اكس 10. انا هرمي ال 500 كلها في الجيب ده. ازاي؟ يا نهار ابيض. طب انا كده هرجع له الفلوس ازاي؟ خليه يشحن لي تاني. بقول لك ايه، معلش ابعت لي 500 جنيه تاني. ايه؟ ايه هو اللي مفيش منه الكلام ده؟ يا عم كده كده هرجعها لك. خلاص خلاص يا عم، انا هرجع لك ال 500 جنيه اللي خدتها مني. يا عم انا هتصرف، سلام. انت جيت لي من السما. بقول لك ايه، انا لو جبت لك 50000 جنيه تعرف تحولهم لي على اللعبه؟ يا عم مش بتاعتك، انا معايا 50000 جنيه وعايز احولهم في اللعبه، هتعرف؟ يا عم ال 500 جنيه بتاعتك حاجه اديهم لك على الجزمه كمان، بس هتعرف تحول لي 50000 جنيه؟ طيب هروح اقضي مصلحه كده وجاي لك على السريع. يا عم ما تكترش، يلا سلام.